السلام عليكم. النادي الافريقي ينتصر امام شبيبة العمران بثلاثيه نظيفه. مباراة الحقيقة كانت مهمة sur le plan comptable، 3 نقاط، اكثر من مهمة رياضيا، ولكن ايضا على ال moral نتاع الفريق. وماذا بينا هوني نحلوا قوس صغير، رانا ماناش باش نمجدوا او نشوفوا حاجات غير عادية في المباراة اللي قدموها. قدموا الحقيقة مباراة متوسطه ومتواضعه جدا اغلبهم، ضد فريق اكثر من متواضع. معناها ما يلزمهاش هذيا تغلط في الامور ويلا يا خضرة وحدك et cetera. ما عملوا شيء، جابوا 3 نقاط من فريق الحقيقة نرجع ونقول غادي من متواضع. هذايا قوس ونسكروه. اثنين، لاحظنا الحقيقة انه ال physionomie du match سهلت المباراة للنادي الافريقي. 15 دقيقة لعب الاولانيه، l'entame هذا اللي نحكيو عليه، تسجل هدف مبكر جدا ويصاب الحارس الحقيقه. ومن بعد شفنا الفوارق بين الصيد الحارس الاساسي وبين الحنزولي حارس المرمى المعوض. الحقيقة فرق كبير كبير ياسر، ناهيك كانوا الهدف الثالث تحمل فيه جزء من المسؤوليه، وحتى الهدف الثاني ربما كان ينجم يعمل مخير هو والدفاع نتاعو. على كل، احنا ماناش باش نكفروا بالنعمه، جاتنا 3 نقاط سهله، ماناش باش نكونوا عبوسين وما هيش عجبتنا الامور. بالعكس، الحمد لله على الانتصار، لكن حاولوا انه نونشينيو، خاطر انتصار وحده تخليه 3 نقاط هوني زايد، يلزمك تونشيني عليه. خط موضوع اخر، قوس اخر عفوا، يفتح par rapport كينزومبي. كينزومبي كل ما عطيته الثقة وعطيته الوقت وحطيته في ال dispositif نتاعو وحطيته على الشيره نتاعو اللي حبذها، راهو يعطيك الاضافه. ما نتفكرش انه اللاعب هذايا خيب وقت اللي تم الاعتماد عليه. راهو كي نقول هكا مش هو فلته، هو ملاعبي، لكن خير برشا من ال remplaçant ات نتاعو. donc مادام ما عندكش ما خير، يلزمه هو يكون titulaire، وهذه راي valable لاغلب اللاعبين. هذا الشيء اللي يلزم يتفهم. الحقيقة اليوم كان بيودي، كما تقول الغنايه، كان بيودي يعني ما نلقاش زعلوني في كاساسي. الحقيقة سمعنا انه عزيز الغريسي رجع، اذا كان عزيز الغريسي ما رجعش، سمعنا حسام حسن رمضان حاضر، اذا كانوا مش حاضر نهبط بوعبيد غادي، لكن ما نقعدش نعاود نفس الطريقه. شنية تستنى منه اللاعب كي انت chaque fois يعمل ماتش خايب وتجي تعيط لوم عليه وتوبخه وتقول له راني مش هذاك اللي مستني منك؟ انت شنو تستنى منه؟ هذاك امكانياته، هذيك امكانياته. عندك ال remplaçant ات يهبط. valable الامر للخضراوي. خضراوي اليوم في ماتش اليوم كان ما عملش passe décisive ولا ما مركاش ولا واحد وكل، راهو قيدها ربحتكم ضد العمران، ويعاود يعمل réservoir منه معناها الاخر الموسم و voire للموسم الجاي، وهي مباراة ماهيش décisive، عادية جدا. معناها ناهيك انه ما بلاش البلاء الحسن ما خرجش homme du match، ما خرجش homme du match. الزمزمي كيف كيف، الزمزمي كيف كيف. صدق ربما كان ينجم يبدا هو، كنا نحبذوا كيما نقولوا انه ايت مالك يشد ال couloir وانه الخضراوي out، وانه في بلاصة ايت مالك في الوسط يكون الصادق محمود. شرف الدين عون ربما كان ينجم يكون خير من الزمزمي. على الاقل هذوما لاعبين باش يعطيوك bouffée d'oxygène جديده، وهما بيتهم يكونوا جيعانين كوره، باش نحسوا بالمنافسه وانه البلايص غالية صدقا وفعلا، مش انه صارت نبزه في ربوخ بينه هو وصغير ما هبطش صغير. على كل، اشاده بسيطه، كي نقول اشاده راهو مش جاب الصيد من وذنه ونعاود، لكن السهيلي زوز تمريرات حاسمة اليوم. نعرفوا السهيلي كي تعطيه temps de jeu يعطيك rendement، c'est un arrière fiable. الحقيقة بن علي خير منه ربما offensivement، لكن ماهيش ال gap البعيده. اسامة السهيلي كي يكون في forme يكون لاعب محترم الحقيقه. Donc تفكر كل مرة في الموسم الفارط وحتى الموسم هذا انك فضلت عليه هاك المواطن تيني، وشنو كان ينجم يكلفك. كنت نجم تلقى السيلي compétitif، لاعب اطراحه الكل. ربما كي يحضر بن علي يولي بن علي titulaire وهو ال remplaçant نتاعو، ما فما حتى مشكل، لكن نسبقوا troisième ولا ما يجيش حتى cinquième choix تيني ويلس عليه، الحقيقة ماهيش منطقية بالمره. شوات la confirmation، شوات fidèle à lui-même في ال 18 ما يرحمش، يربح les duels نتاعو aériens que ce soit ولا terrestres، يدور مليح بال rotation في بدنه، يديكروشي مليح، يقرا اللاعب، يعرف يجيب faute اتو وقت اللي يلزم يجيب faute ات. حقيقة لاعب fidèle à lui-même، هذيك هي ال valeur نتاعو. سجل اليوم والهدف الرابع ليه للموسم، باهي برشا لل moral لل attaquant، خاصة وهو en forme، معناها وين n'est pas concerné. الحقيقة فما زوز ثلاثة لاعبين. ما همش concernés بالنقد الكبير للبقيه. معروف النقد ديما على 4 5 3 لاعبين، هذوكم هما اللي في الوسط والاظهره اللي تبدا الحقيقة تعمل في حاجات لا علاقة لها بكره القدم، لكن الباقي جو باهي. خضراوي صايب علينا منه، خضراوي حكينا عليه ياسي. هذا هو اهم معنا اليوم، انتصار مهم في انتظار الاهم والاهم جدا. برا باش يجيب لي عشاك 3 points من الحقيقة من متلوي، خاطر بالنسبة لي انا مازلت ما عملت شيء. عندك نهار الاحد ثلاثة نقاط تمشي تجيبهم من المتلوي وت enchaîner بعد. هذاك ايش معناها؟ معناها مش تعمل ماتش باهي نصفقوا لك ومن بعد ثلاثة وماتشوات خايبة ولا حتى ماتش خايب. علاش des hauts et des bas؟ علاش en dents de scie خويا؟ علاش en dents de scie خويا؟ كل شيء ظروف متوفرة باش performer وتعطي اللي يلزم يتعطاه. ولكن عندي عتاب ديما راهو الاخراني ماهوش للاعبين، للاطار الفني في تنزيل التشكيله، خاصة وان العالم كل عارف انه وسطك ça va pas، انه الخضراوي ما نحبش نقول ماهوش في forme الخضراوي، خاطر ديما نقول هذيك ال valeur نتاعو ما تستناش منه حاجة اخرى. والحقيقة الزعلوني زاد، ولو انه باش نقول لك دفاعيا قام بمباراة محترمه ضد العمران يا معلم اليوم، وشفناها طايبه طول العمران. الحقيقة ما فماش مناطق، ما فماش لحظة كانوا نجموا يشكلوا فيها خطر على النادي الافريقي، لكن كي يكساح الشيء وكي نطلعوا في ال niveau تتغير المعطيات. لذا التشكيل الاساسي راهو مهم ومهم جدا لبقية المشوار. على كل حقنا ان احنا كجمهور نفرحوا بثلاثة نقاط شويه، لكن انتم ما عندكمش حق تفرحوا لين ت performer يو. هذاك هو ال mot d'ordre، اخدم على روحك، جيب الانتصارات، ومن بعد في اخر الموسم تو نحكيه. وما تعمل لي طرح طيارة نجي انا نقول والله يعطيه الصحة وما شاء الله عليه، الطرح اللي بعده ما نعقلوش. الحقيقة ماهيش باش تصير ان شاء الله. donc يلزمك تقعد تخدم لاخر الموسم ومن بعد تو نفرزوا ونشوفوك est-ce que مريقل ولا لا. انا ما بقى لي كان باش نقول لكم يعطيكم الصحه، نتقابلوا في فيديو اخر في حلقة اخرى.